مدينة الطيبين والسحر اللي عندي ما حد يقدر عليه، لكن السحر هذا إذا ما كان معاه المكر والدهاء والخديعة والذكاء كل هذا ما يفيدك يا شبروح، كل هذا ما يفيدك. انت قدر وبتضل طول عمرك قدر. قول اللي تبيه يا شاطر حسن، انت طحت في ديني وانتهى وضعك. شبيك لبيك، انت ما تقدر علي يا شاطر حسن.